السلام عليكم، على السلامة، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا ملاح ومهنين ديما مع وصفات تاع رمضان. اليوم ان شاء الله حندير لكم شطيحة دجاج مزينة ب les abats. بسم الله. هنايا خديت شوية زيت وشوية تاع السمن. هنا ديما نقول لكم الزيت والسمن حسب عائلات تاعكم، كاين يحبوها مزيته كاين لا لا. انا ندير كمية صغيرة، نخليهم يسخنوا مليح ونحط طرف تاع الدجاج. احنا ما راناش بزاف غاشي في الدار، قيس 3 اشخاص. هنا ديروا حساب عائلات تاعكم. نخليهم يتقلاو مليح ونولي ليهم. بعد ما بدا يتقلى نضيفوا هذاك الثوم شوية، هنا فتحته باش ندير شوية تاع الماء باش ما يتحرقلناش هذاك الثوم. ودائما نمرقو بالماء سخون، خاطرش هذا الفخار تخافي يطرطق عليك، même الطياب لازم ديما نمرقو بالماء سخون. ضفت غير شوية تاع الماء ونضيف هنايا طماطم مصبره، نص مغرفه تاع كبيرة. ما ديروش بزاف طوماطيش، انا مش حندير طوماطيش تاع الحبة، انا هكا نطيب شطيحة دجاج نديرها غير بالثوم والطماطم مصبره، طوماطيش تاع البواطه. بعد ما تقلاو لنا مليح من داك حركوها يا البنات. donc هنا نروحو نضيفو هذيك شوية حميصه، حميصه تاعي طيبة نص طياب. انا ندير غير كمية صغيرة يا البنات، نتوما تانيك ما تخسروش هكا الحميصه وكامل، طيفوا قسمه تاكلوا. نضفت فلفل كحل وشوية ملح. انا الماكلة مش حتجيني مسوسه، حتجيني سوا سوا. وشوية فلفل عكري وعلى راس مغرفه تاع الكمون. اللي تحب تضيف راس الحانوت تضيفو، انا ما حبيتش ندير نكثر بزاف توابل. ومرقت هنايا bien sûr ونخليهم يطيبوا. هاي كيفاش تحصلنا على شطيحة دجاج. هذيك الكبده تاع الدجاج كنت قطعتها صغيرة وقليتها في شوية زيت وشوية زبدة، قليتها مليح وزينت بهم شطيحة تاع الدجاج تاعنا. هذه هي وصفتنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله تاني تجربوها، صدقوني جات بينا بزاف. يعطيكم صحة اللي تبعتوني، صحة فطوركم، تلاقوا ان شاء الله مع وصفات واحد اخرين. بالسلامة.